بالنسبة ليا الا دخل وريح في قهوة ولا ريح في دار ولا ريح في meuble وما شافو حتى واحد وفطر، كتبقى حرية ديالو حيت ما اداني بشي حاجة. ودابا شكون غيدخل القهوة دابا؟ انت شكون غيدخل القهوة في نظرك وهو صايم؟ دابا قهوة حاله في رمضان، يعني هذا ذاته تشجيع الناس. ماشي تشجيع على الناس، هو ماشي تحريض ولا تشجيع، هو فقط هو الناس كيلقاو مثلا واحد الراحه، حيت الناس الراحة اللي ما لقاهاش في الزنقة غيمشي يديرها في بلاصة اخرى، فهمتي؟ هذا هو الراي ديالي شخصيا في هذه المساله. واخا هكاك الانسان خصو يحترم، ما عندكش الحق تاكل. حنا في المغرب، ماشي حنا في l'Europe ولا في l'Espagne ولا في German ولا في USA، حنا في المغرب، خاصك تحترم. انا مسلم، انت مسلم، كاملين مسلمين، خاص يكون واحد ال respect بيناتنا. خويا، جينا حنا في هاد الفاجعة ديال هاد القهوة هادي la Cadence، راه قتلونا اخويا. نتوما جيران اختي؟ احنا كنسكنوا هنايا، الجيران ديالهم. كيجيو كل نهار 8 الصباح تتبان القهوة عامره، كيجيو ياخذوا فطور، يمشيو يجيبوا الغدا، كلشي. تتوصل في رمضان عادي، الساكا تما تيمشي ياخذ الكارو اللي كياخذ الديكار، تيجيو هنا قهوات ديالهم كيتكونسوميو مع راسهم وبخير. هادو صحاب الفشوش مسلمين ديالنا، ماشي اليهود ولا ديالنا. شحال العدد ديال هاد الوليدات؟ هادو راه شي 80 واحد اللي خرج دابا، الاعمار ديالهم. اللي تعتقلوا؟ اللي تعتقلوا شي 80 واحد اللي تعتقلات. فيهم كلهم اكثرية مسلمين؟ مسلمين، ماشي يهود، ما كاينينش اليهود، المسلمين. يهود ما كاينينش، يهود راه سادين على ريوسهم. كيشربوا قهوة كلشي؟ كلشي كلشي، القهوه، الكوارو، اللي طاحت لك في بالك يديروها هنايا، اللي طاح لك في بالك. خويا عينا عينا، راه هادشي راه منكر هذا، ما يبغي حتى شي واحد. واش دولة اسلامية حالين قهوة كيتكيفوا فيها وكل.